ننزل نصور الجمال، شايف؟ وناخذ الطيارة معنا. هي احنا ماشيين وين؟ هي احنا ماشيين، خلي الطيارة تلحقنا. هاي احنا اليوم بدنا نودي الطيارة تصور جمال في الجبل، بدنا نوديها على السعودية تصور لنا الجمال وترجع. بدنا نطير. كيف تحكي؟ هالكيتا احنا طلعنا بدنا نطلعها كمان بالهواء. قديش بنقدر؟ معانا ل 3 كيلو ل 5 كيلو نطلعها، بس بدناش نطلعها كثير. بدنا نحدد موقع الجمال وين ونوديها على الجمال. ننزل الكاميرا لتحت شوي. وهان حددنا موقع الجمال. بدنا نيجي فوقهم صب أحسن. أيوة نيجي عليهم هيك دغري بالضبط، بعدين ننزل نزول. أيوة بعدين ننزل نزول. ننزل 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 كمان. أنا خايف أخلع بالأرض من عندي. لا بعيد، بدي أنزل كمان كمان كمان. هذول الجمال صح؟ نزيح هيك. ايوه وهاي وصلنا السعودية. هلكيت بننزل على الصحراء يعني عالية. هذول الجمال. طبعا هلكيت بنزيح الكاميرا. ايوه هيك. بدنا نشتري الجمل الابيض. وينه؟ فيش جمل ابيض هون. هاي الشباب شو؟ ارفع النظارات شوي. طيب هيك بدنا نرجع نروح وين؟ على الجبل لتحت هيك. ايوه هيك بدنا نروح وين؟ على الوادي هذا. نرفع الطيارة ونمشي. نرفع كمان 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 كمان، نطلع كمان على ارتفاع 400 ألف مليون كيلو متر بالهواء، ونمشي في المنطقة هاي. قديش في معنا بطارية؟ بدنا نسرع شوي. وينها بطلت تبين؟ هي شوي. ايه اعطاني فصل الريموت. ارجع لورا هيك لورا. مش مبين. وين؟ لا هاي رجعت، هاي رجعت. احنا وين؟ حكيتنا نجيب نيجي علنا هين مباشرة. قديش عندك المدة ابراهيم؟ دقايق. 7:19، 7:20. حكيت هنيجي احنا وين؟ وين هي مش مبين؟ محل ما هو انا. اطلعي اطلعي كمان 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 كمان. ايوه لا لا خلينا نيجي هون كيف. حكيت بدنا ننزل من ارتفاع 17,000 مليون كيلو. ننزل على المطار، حضروا حالكم، حطوا الأحزمة وجهزوا حالكم.